عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم على خير. اليوم بغيت نحضر معكم واحد صابلي اللي هو بريستيج، كيجي رائع. نمروا المقادير ان شاء الله باذن الله. نحتاج ربعه ديال الزبده ممتازه، كاس سكر كلاصي عامر ديال العنبه، غنحتاج بيضه، لاغوم ديال القهوه، ونحتاج 3 المعالق كبار ديال زيت المائده. وبالنسبه للطحين غادي نحتاج الطحين ديال الحلوه يعني بالباكيه. طريقه التحضير ان شاء الله، غادي ناخذ الزبده، غادي ندير عليها هاد الكاس ديال السكر كلاصي، ضروري نغربلو باش ما يبقاليش مكور. غادي نخدم الزبده مع السكر كلاصي مزيان، حتى يرجعوا بحال كريمه. الزبده من الاحسن تكون بحال دابا دايبه هكا شويه، ما تكونش قاصحه باش ما تعذبناش. شوفوا معايا، دابا غادي ندوز ندير بيضه، دابا غادي ندوز ندير 3 المعالق ديال الزيت، غادي ندوز ندير لاغوم انا اختاريت ديال القهوه، وكاين ديال الكراميل، كاين اللي بغيتو على حسب المذاق اللي بغيتو. بحال دابا اللي بغى النكهه الحامض يدير النكهه الحامض. غادي ندير دابا قريصه ديال الملحه مع الطحين، غنكونوا كنديروا الطحين ندير قريصه ديال الملح. صافي، هذه هي الطريقه ديال الصابلي. دابا غادي ندوز ان شاء الله ندير الطحين. شوفوا معايا، بعد ما صوبت الزبده على هذا الشكل هذا، دابا غادي ندوزو ان شاء الله نديرو الطحين ديالنا، وندير قريصه الملحه غير شويه ونخدموه. بالنسبه للجميع ما نجمعش ما ندلكش، غنجمع غير بالصبع هكذا، غير هكذا حتى نجمعوا الصابلي ديالنا ان شاء الله. شوفوا معايا كنبدا نجمع العجينه ديالي غير بهادو، غير بالصبع، غير هكذا. وهاد لاغوم كنديروها كتعطي الصابلي واحد النكهه رائعه، وكيجي الصابلي لذيذ وفيه النكهه بحال دابا هاد لاغوم ديال الحامض، اللي بغى يدير الحامض، اللي بغى يدير كراميل، كل واحد على حسب النكهه اللي بغى. انا اختاريت القهوه كيجي رائع.
صافي هذه هي الطريقه علاش غادي نمشيو. بحال دابا هاد مازال خاصني الطحين، كندير الطحين وكنبدا نجمع غير بالصبع، غير على هاد الطريقه هادي هاك. ما كندلكوش، الا دلكناه بهادي هو كدلكو هو كيجي الطحين، غير كنبغي نطلقوه نخدموه كيجينا شاحط وكيبدا يتفسس. ها هو الصابلي ديالي، شوفوا معايا كيجي على هاد الشكل هذا، ما كنقطعوش، كنخليه شويه شاد خفيف هكذا باش كيساعدني في التطليق. دابا ان شاء الله غادي نخليوه يرتاح 3 سوايع، وغادي ندوزو نحضروا طريقه التحضير ديال نيسلي كراميل، باش ان شاء الله غير نصوبوا الصابلي، كندهنوا بالصابلي كنسقوه الشوكولاط ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للنيسلي كراميل غادي نحتاج 2 كيسان ديال سنيده العنبه، درتهم في المقله، غادي ان شاء الله نردوهم يتحرقوا فوق العافيه حتى يرجعوا كراميل. وغادي نحتاج معاه كاس ديال الحليب العنبه، ونص كاس ديال الحليب العنبه، معلقه ديال الزبده، 2 معالق د النشا، ولاغون ديال القهوه. دابا ان شاء الله غادي ندوز ندير سنيده فوق النار وعلى النار مهيله حتى ترجع لي كراميل. بعد ما رديت السنيده فوق النار مهيله على ما ترجع لي كراميل، وغادي تدوزو تشوفوا معايا ان شاء الله. دابا غنحضر هنايا نص كاس ديال الحليب والنشا والزبده، هذا الخليط هذا غادي نخلطو نديرو فوق النار كذلك يذوب، باش غير تذوب لنا السنيده ديالنا ترجع كراميل. غادي نزيدو عليه هذا الخليط، ندير نص كاس ديال الحليب، 2 معالق د النشا، ومعلقه الزبده. دابا غادي ندوز نحطها فوق النار يذوبوا، وغادي نخليهم باش ان شاء الله تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالنا ديال نيسلي كراميل. شوفوا معايا، ها هي دي السنيده ديالي بدات كتحرق وما كنحركهاش، كنبدا ندير لها غير هكذا. الا حركتها بالمعلقه غادي نضيعها. شوفوا كنحركها غير هكا بالمقله ديالها. ها هي دي بدات كتحرق، والخليط هو هذا انا درته فوق النار غادي يذوب الزبده مع النشا، وغادي تشوفوا ان شاء الله. شوفوا معايا، هي دي سنيده رجعت كراميل على هذا الشكل هذا. دابا بعد ما دابت هكذا غادي نكبوا عليها كاج الحليب اللي عندنا ديال العنبه، كتجي على هذا الشكل هذا. شوفوا معايا، دابا غادي نزيد عليها كاس ديال الحليب العنبه. شوفوا معايا، غنبدا نخلط. على هاد الطريقه هادي حتى غادي نخلطوا الحليب مع الكراميل ديالنا، ومن بعد غادي نزيد عليها الخليط اللي درت فيه الزبده والنشا. دابا ان شاء الله غادي نحرك مزيان وغادي تشوفوا معايا. شوفوا معايا، ها هو دجا على هاد الشكل هذا. دابا غادي ندوز ندير معاه مع لاغون ديال القهوه اللي درت في الطابلي، كيعطي اللون قهوي. وغادي نخلط، وغير غنخلطو غنخليه يبرد، من حيت كيبقاو فيه طريفات ديال سنيده داك الكراميل. ان شاء الله غادي يبرد غادي نطحنوه صافي، وغادي نزوقو به الصابلي ديالنا. واحد المعلومه، بحال دابا كاين اللي كيبغي يدير داك حلوه ديال الكاوكاو، عارف كنرويو بالعسل، تروي بهاد النيسلي كراميل هذا كنخليوه جاري. وبالنسبه اللي كنبغيو نلصقو به الشوكولاط مع الصابلي كنخليوه شويه قاصح. هذا هو الشكل ديال نيسلي كراميل. دابا ان شاء الله بعد ما رتاحت العجينه ديالنا 3 سوايع غادي ندوزو نطبعو الطابع ديالنا. معايا بعد ما رتاحت العجينه ديالي، دابا غادي ندوز نطلقوها. ناخذ ميكا وغادي نديرو فيها الصابلي. شوفوا معايا على هذا الشكل هذا، وكنطلقوه بالثلاث. حتى كنرققوا الصابلي ديالنا. شوفوا معايا ها هو
نقصو شويه، المهم ما يكون غليظ وما يكون رقيق، يجي هو هذاك. دابا غادي ندوز نحيد الميكا ونطبعو. انا اختاريت الطابع عندي دائري وعندي هذا اوفال، وما كيبقى اختيار ديالكم. غادي نطبعو الصابلي ديالنا على هذا الشكل هذا حتى نساليو الكميه ديال العجينه اللي عندنا. بعد ما ساليت الطابع غادي نحيدو. شوفوا معايا ما كيجي غليظ ما كيجي رقيق، كيجي على هذا الشكل هذا. صافي غادي نديروه في لاطه ديال الفران وندخلوه ان شاء الله الفران حتى كيطيب، ونكملوا الكميه اللي عندنا. ندوزو ان شاء الله نشوفوا الشكل ديال الزواق. الصابلي ديالي بعد ما طاب كيتحمر على هذا الشكل هذا، والشوكولاط درت هذا الشكل هذا، وخاتم سليمان، ودرت عدد الفواكه. دابا ان شاء الله هذا هو نيسلي كراميل اللي وجدت، خليته خفيف شويه. وهذه الفواكه معسله اللي غادي نديرو في الوسط ديال خاتم سليمان. هذه بالنسبه لهذه درت معلقه كليكوز ومعلقه النباش ودرتهم في الكاسرونه، درت عليهم الفواكه ديك اللي كتباع في الطاطا، الفواكه المعسله، ودرت شويه ديال الكاوكاو مهرمش. وهذا عندي كاوكاو مهرمش حمرته وهرمشته هكا على الشكل هذا، به غادي نزوق. كيتسمى كاوكاو كونكاسي. دابا غادي نبداو على بركه الله. شوفوا معايا نذوقوا صابلي بهذا الشكل هذا، وغادي ندوزو الجناب ديالو وما نحاديوش الشكلاط، ندوزو الجناب غير هكا. انا غدا ولا كندوز غير الجنيبات. ها هو الشكل ديالو. غادي ناخذ شويه ديال الفواكه ونديرها في الوسط، كيجي على الشكل هذا. بالنسبه للشكل الثاني كنديرو عاوتاني هكذا، وكنجيبو هادي وكنثقوها بهذه الطريقه هذه. هذا الشكل الثاني. الشكل الثالث كذلك. كنجيبو الشوكولاط اللي بغى يدير شوكولاط بيض، المهم كيبقى الذوق في الاختيار ديالكم. وكنمشي عاوتاني كذلك وكندير غير كاوكاو هكا غير في الجناب، ما نحاديوش الشوكولاط. هذا هو الشكل الثالث. انا عجينه ديال الصابلي يعني ربعه الزبده درت منها 3 اشكال هما هادو. استمروا على هذه الطريقه. ضروري ندهنوا الجناب فين سقنا كاوكاو هكا. نتوما لاحظوا معايا الشوكولاط كاع ما كنقيسوش. نجيب الفواكه ونديرها في الوسط. والصابلي ديالي بعد ما زوقته عطاني هذا الشكل هذا، ربعه ديال الزبده خرجت منها 3 ديال الاشكال. شوفوا معايا. وبصحة والراحه الى وصفات اخرى ان شاء الله.